عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. سبحان الملك والملكوت سبحان العزة والعظمة والهيبة والقدرة الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. صدق الله العظيم. صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله الكريم. ونحن على ما قال خالقنا ورازقنا من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد في الآخرة وهو الحكيم الخبير. وهو الله لا إله إلا هو له الحمد في الأولى والآخرة وله الحكم وإليه ترجعون. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله عدد ما أحصى كتابه والحمد لله عدد ما في كتابه. تم نورك فهديت فلك الحمد وعظم حلمك فعفوت فلك الحمد وبسطت يديك فأعطيت فلك الحمد. ربنا وجهك أكرم الوجوه وجاهك أعظم الجاه. اللهم لك الحمد بما خلقتنا ولك الحمد بما رزقتنا ولك الحمد بما علمتنا لك الحمد بما هديتنا لك الحمد بالإيمان ولك الحمد بالإسلام لك الحمد بالقرآن لك الحمد بالمال والأهل والمعافاة. كبت عدونا وأظهرت أمننا وبسطت رزقنا وأحسنت معافاتنا وجمعت فرقتنا ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا.
اللهم إنا نحمدك بمحامدك كلها ما علمنا منها وما لم نعلم. سبحانك سبحانك لا نحصي ثناءً عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. لا إله إلا الله الحليم العظيم، لا إله إلا الله رب العرش الكريم، لا إله إلا الله رب السماوات السبع ورب العرش العظيم، لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. لا إله إلا الله الرحمن الرحيم، لا إله إلا الله بها نحيا وعليها نموت وبها نلقى الله. لا إله إلا الله له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن. ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن، فتبارك الله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، سبحان من رحمته وسعت كل شيء، سبحان الذي في السماء عرشه، سبحان الذي في الأرض سلطانه، سبحان الذي في البحر سبيله، سبحان الذي في جهنم سطوته، سبحان الذي في الجنة رحمته، سبحان الله والحمد لله. ولا إله إلا الله والله أكبر. اللهم آنس وحشتنا في قبورنا، اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم، واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم اجعلنا لكتابك من التالين، ولك به من العاملين، وبالقسط قائمين، ولوالدينا بارين، وعن النيران مزحزحين، وعلى الصراط عابرين، وعلى حوض نبيك واردين، وفي الجنان منعمين، وإلى وجهك الكريم ناظرين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا، وجلاء أحزاننا، وذهاب همومنا وغمومنا، وقائدنا وسائقنا إلى جنات النعيم. اللهم اجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهلك وخاصتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، واصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، واصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك، وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم آتنا نفوسنا تقواها، وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء، ودرك الشقاء، وسوء القضاء، وشماتة الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك، وتحول عافيتك، وفجاءة نقمتك، وجميع سخطك. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، جنة الفردوس الأعلى، ونعوذ بك من سخطك والنار.
اللهم إنا نسألك إيمانا لا يرتد ونعيما لا ينفد ومرافقة نبيك صلى الله عليه وسلم في أعلى جنان الخلد. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا واجعلها الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا. اللهم اجعلنا ممن يقال لهم ادخلوا الجنة لا خوف عليكم ولا أنتم تحزنون. واجعلنا اللهم ممن يقال لهم سلام قولا من رب رحيم. واجعلنا اللهم ممن يقال لهم سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار وتوفنا مسلمين وتوفنا مؤمنين وتوفنا ربنا وأنت راض عنا غير غضبان. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا ومن يغفر الذنوب إلا الله وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم إنا نسألك أن ترحمنا هذه نواصينا الخاضعة بين يديك. عبادك سوانا كثير وليس لنا رب سواك وليس لنا من يرحمنا سواك وليس لنا من يغفر لنا سواك وليس لنا من يهدينا سواك وليس لنا من يمسونا سواك وليس لنا من يعزنا سواك. أنت إلهنا إله واحد لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك. إلهنا أطعناك فشكرتنا وعصيناك فأمهلتنا وإن رجعنا إليك قبلتنا. اللهم فقبل توبتنا وامح حوبتنا واغفر ذلتنا يا ذا الجلال والإكرام. إلهنا إن تعذبنا بذنوبنا فإننا عبادك لا تسأل عما تفعل وتفعل ما تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء. وإن تغفر لنا ربنا كما نرجوك فإنك أنت العزيز الحكيم.
اللهم إنك رحمن تحب الرحمة فرحمنا، اللهم إنك غفار تحب المغفرة فغفر لنا، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم إن هؤلاء عبادك حضروا ختم كتابك واجتمعوا في بيتك في هذا الشهر العظيم وفي هذه الليلة المباركة، تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعونك خوفا وطمعا، مصلين بالليل والناس نيام، وفي النهار تارك الطعام والشراب لأجلك، صابرين على ما يصيبهم من الجوع والعطش، وبالأسحار هم مستغفرون. اللهم تقبل منهم حضورهم وتقبل منهم استماعهم إلى كتابك المبين، وتقبل ممن أطعم الصائمين وسقاهم، وتقبل من كل من أحسن إلى بيتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعل سعيهم مشكورا وعملهم مبرورا وزدهم إحسانا. اللهم بارك لهم في أموالهم وأولادهم وحياتهم وأعمارهم، واجعلهم مباركين أينما كانوا يا كريم. اللهم اجعل البركة والأمن والأمان لزيمهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم في هذه الليلة المباركة لا تدع لأي واحد من هؤلاء الحاضرين ذنبا إلا غفرت، ولا هما إلا فرجت، ولا دينا إلا قضيت، ولا عسيرا إلا يسرت، ولا مريضا إلا شفيت، ولا مبتلا إلا عافيت، ولا ميتا إلا رحمت، ولا مظلوما إلا نصرت، ولا أسيرا إلا فككت أسرا، ولا مجاهدا إلا أيدت، ولا عدوا إلا أهلكت، ولا والدا إلا رحمت، ولا ولدا إلا أصلحت، ولا حاجة من حوائج الدنيا إلا قضيتها ويسرتها لنا يا أرحم الراحمين، ويا أكرم الأكرمين، ويا أجود الأجودين. اللهم اجعل ختمتنا هذه ختمة مباركة مقبولة مبرورة، واجعلها في ميزان حسناتنا يوم لا ينفعنا مال ولا بنون، واجعلها حجة لنا يا رب العالمين. اللهم كما جمعتنا في هذه الليلة المباركة في بيت من بيوتك، فجمعنا اللهم في الآخرة في جنة من جناتك. اللهم ما أنزلت في هذه الليلة المباركة من خير وبركة وعافية وسعة رزق، فاجعل لنا منها أوفر الحظ والنصيب. اللهم اختم لنا شهر رمضان بغفرانك، وجد علينا بأوفر الحظوظ من رضوانك. اللهم تقبل منا، اللهم تقبل منا، اللهم اجعلنا في شهرنا هذا من عتقائك من النار. اللهم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، أعز الإسلام والمسلمين، أعز الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم ارحم إخواننا المظلومين في كل مكان يا رحيم. اللهم إخواننا في غزة، إخواننا في سوريا، إخواننا في العراق، إخواننا في مصر، إخواننا في إفريقيا، إخواننا في الشيشان، إخواننا في كشمير، إخواننا في بنغلاديش. اللهم إن أحوالهم لا تخفى عليك يا عالم الغيب والشهادة.
اللهم إنهم في حاجة عاجلة إلى رحماتك، اللهم ارحمهم برحمتك التي وسعت كل شيء، اللهم عجل لهم بالنصر والفرج، اللهم اشف صدورنا بنصرهم يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما، اللهم نرجو وعدك وكان حقا علينا نصر المؤمنين، اللهم نرجو وعدك يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم، اللهم نرجو وعدك ولينصرن الله من ينصره، اللهم ارفع عنا ذلنا وضعفنا وأعد علينا عزنا وقوتنا، ولا تؤاخذنا ربنا بخذلنا إخواننا المظلومين، فلا حول ولا قوة لنا إلا بالله العلي العظيم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ولي أمورنا خيارنا، ولي أمورنا عبادك الصالحين، ولي أمورنا من يحكم بكتابك، ولي أمورنا من يتبع سنة نبيك، ولي أمورنا من يعظم شعائر دينك، ولي أمورنا من يحبنا ويبغض أعداءنا، ولي أمورنا من يدافع عن أعراضنا ودمائنا، ولي أمورنا من يعيننا على ديننا ودنيانا. اللهم ول أمور المسلمين خيارهم، ول أمورنا من يخلص المسجد الأقصى من قبضة اليهود، ول أمورنا من يخلص المسجد الأقصى من قبضة اليهود، ولا تول أمورنا بذنوبنا شرارنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انصر إخواننا المجاهدين في كل مكان، اللهم كن لهم ناصرا ومعينا وحافظا، اللهم قوهم وثبتهم وانصرهم على عدوك وعدوهم، اللهم داوي جرحاهم، اللهم فك أسرهم، اللهم أعز المجاهدين في هذا الشهر الكريم، أعز المجاهدين في كل مكان في هذا الشهر الكريم كما أعززت المجاهدين في بدر. اللهم يا حي يا قيوم، إنك لست غافلا عما يعمل الظالمون، إنك لست غافلا عما يعمل الظالمون، فنشكو إليك اللهم ظلم الظالمين، نشكو إليك اللهم ظلم النصارى الحاقدين، نشكو إليك اللهم ظلم اليهود الغاصبين، نشكو إليك اللهم ظلم الهنود المجرمين، نشكو إليك اللهم ظلم البوذيين الوحشيين، نشكو إليك اللهم ظلمهم وجرائمهم ما لا تخفى عليك، اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك اللهم من شرورهم، اللهم عليك بهم، اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك، اللهم سلط عليهم رجزك وغضبك وعذابك إله الحق، اللهم سلط عليهم ما خرج من أرضك، اللهم سلط عليهم ما نزل من سمائك، اللهم سلط عليهم ريح عاد وصيحة ثمود وطوفان نوح، اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك، اللهم دمر ديارهم، اللهم اتمم أولادهم، اللهم ارمل نساءهم، اللهم شتت شملهم، اللهم مزق جمعهم، اللهم خالف بين كلمتهم، اللهم اشغلهم بين أنفسهم عن الإسلام والمسلمين، اللهم اشغلهم بأنفسهم عن الإسلام والمسلمين، اللهم احصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا. إلهنا ربنا
إلهنا إن من آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وأبنائنا وبناتنا وإخوتنا وخواتنا من فارقونا وانتقلوا إلى تحت أرضك. اللهم إنهم الآن في قبورهم في حال لا يعلمه إلا أنت ولا يغيره إلا أنت فنسألك اللهم يا رحمن، نسألك اللهم يا رؤوف، نسألك اللهم يا لطيف، نسألك اللهم أن تجعل قبورهم روضة من رياض الجنة، وألا تجعلها حفرة من حفر النيران، وأن تغفر لهم وترحمهم أجمعين، ولنا معهم يا أرحم الراحمين. اللهم ارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه يا ذا الجلال والإكرام. ربنا دعونا كما دعوناك، ربنا دعوناك ما دعوناك، دعوناك كما أمرتنا ادعوني، دعوناك كما أمرتنا ادعوني، فاستجب لنا كما وعدتنا، ادعوني أستجب لكم، فاستجب لنا كما وعدتنا، استجب لنا يا رحمن يا الله، استجب لنا يا رحيم يا الله، استجب لنا يا ملك يا الله، استجب لنا يا قدوس يا الله، استجب لنا يا سلام يا الله، استجب لنا يا مؤمن يا الله، استجب لنا يا مهيمن يا الله، استجب لنا يا عزيز يا الله، استجب لنا يا جبار يا الله، استجب لنا يا متكبر يا الله، استجب لنا يا خالق يا الله، استجب لنا يا بارئ يا الله، استجب لنا يا مصور يا الله، استجب لنا يا غفار يا الله، استجب لنا يا قهار يا الله، استجب لنا يا وهاب يا الله، استجب لنا يا رزاق يا الله، استجب لنا يا فتاح يا الله، استجب لنا يا عليم يا الله، استجب لنا يا قابض يا الله، استجب لنا يا باسط يا الله، استجب لنا يا خافض يا الله، استجب لنا يا رافع يا الله، استجب لنا يا معز يا الله، استجب لنا يا مذل يا الله، استجب لنا يا سميع يا الله، استجب لنا يا بصير يا الله، استجب لنا يا حكم يا الله، استجب لنا يا عدل يا الله، استجب لنا يا لطيف يا الله، استجب لنا يا حليم يا الله، استجب لنا يا خبير يا الله، استجب لنا يا عظيم يا الله، استجب لنا يا غفور يا الله، استجب لنا يا شكور يا الله، استجب لنا يا علي يا الله، استجب لنا يا كبير يا الله، استجب لنا يا حفيظ يا الله، استجب لنا يا مقيت يا الله، استجب لنا يا حسيب يا الله، استجب لنا يا جليل يا الله، استجب لنا يا كريم يا الله، استجب لنا يا رقيب يا الله، استجب لنا يا مجيد يا الله، استجب لنا يا وارث يا الله، استجب لنا يا حكيم يا الله، استجب لنا يا مجيب يا الله،
استجب لنا يا حكيم يا الله، استجب لنا يا ودود يا الله، استجب لنا يا مجيد يا الله، استجب لنا يا باعث يا الله، استجب لنا يا شهيد يا الله، استجب لنا يا حق يا الله، استجب لنا يا وكيل يا الله، استجب لنا يا قوي يا الله، استجب لنا يا متين يا الله، استجب لنا يا ولي يا الله، استجب لنا يا حميد يا الله، استجب لنا يا محصي يا الله، استجب لنا يا مبدئ يا الله، استجب لنا يا معيد يا الله، استجب لنا يا محيي يا الله، استجب لنا يا مميت يا الله، استجب لنا يا حي يا الله، استجب لنا يا قيوم يا الله، استجب لنا يا واجد يا الله، استجب لنا يا ماجد يا الله، استجب لنا يا واحد يا الله، استجب لنا يا أحد يا الله، استجب لنا يا صمد يا الله، استجب لنا يا قادر يا الله، استجب لنا يا مقتدر يا الله، استجب لنا يا مقدم يا الله، استجب لنا يا مؤخر يا الله، استجب لنا يا أول يا الله، استجب لنا يا آخر يا الله، استجب لنا يا ظاهر يا الله، استجب لنا يا باطن يا الله، استجب لنا يا والي يا الله، استجب لنا يا متعالي يا الله، استجب لنا يا بر يا الله، استجب لنا يا تواب يا الله، استجب لنا يا منتقم يا الله، استجب لنا يا عفو يا الله، استجب لنا يا رؤوف يا الله، استجب لنا مالك الملك يا الله، استجب لنا ذا الجلال والإكرام يا الله، استجب لنا يا مقسط يا الله، استجب لنا يا جامع يا الله، استجب لنا يا غني يا الله، استجب لنا يا مغني يا الله، استجب لنا يا معطي يا الله، استجب لنا يا مانع يا الله، استجب لنا يا ضار يا الله، استجب لنا يا نافع يا الله، استجب لنا يا نور يا الله، استجب لنا يا هادي يا الله، استجب لنا يا بديع يا الله، استجب لنا يا باقي يا الله، استجب لنا يا وارث يا الله، استجب لنا يا رشيد يا الله، استجب لنا يا صبور يا الله، استجب لنا يا من ليس كمثله شيء وهو السميع البصير يا الله، صل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين تابعيهم وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. Thank you.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. Thank you.